من الغزالات ديالي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، اموركم في احسن الاحوال. اليوم غادي نقدم لكم واحد البسطيله اللي تجي اكثر من رائعه، بسطيله بالدجاج هماويه لحقها طريقها. غادي هاد الفيديو انا ديجا دايره لكم بسطيله ديال الدجاج، ولكن كنت مدخله لكم فيديوهات. هذا فيديو مفصل على بسطيله الدجاج، يعني كيفاش نديرها من الاول حتى الاخر، يعني شاركتها معكم كامله كيفاش الطريقه اللي تنخدم بها لي كوموند. هذه البنات كانت عندي كوموند تاع واحد السيده، تنقولها من هنا بالصحه والراحه الله ينفعك، ولقات الاستحسان ديالها الحمد لله وعجباتهم بزاف بزاف. كيف ما شفتوا راه تجي زوينه وحتى يعني عامره، ماشي بسطيله تلقاوها خاويه. دابا تابعوا المقادير والطريقه ديال التحضير. بالنسبه للدجاج انا عندي هنا 5 كيلو ديال الدجاج. عندي يعني خديت 2 دجاجات كبار، يعني 5 كيلو ديال الدجاج. عندي هنا 3 ديال الدويمات ديال الزعفران، عندي سكينجبير، الابزار، الحرقوم. يمكن لكم تضيفوا شويه ديال القزبر يعني يابس، انا ما ضفتوش. هادو هما صافي كيف ما شفتوا. غادي نضيف القرفه، وغادي نضيف كاس ونص ديال الزيت العادي يعني زيت نباتيه، وغادي نضيف واحد الربيطه ديال القزبر والمعدنوس. كيف ما نعاود لكم التوابل البنات، عندي يعني معلقه تاع الحرقوم، معلقه تاع السكينجبير، 3 دويمات ديال الزعفران، شويه ديال الملحه وشويه ديال الابزار. هنا البنات درت تقريبا واحد 3 كيلو ديال البصله، يعني 3 كيلو ديال البصله. صافي غادي ندير كلشي على النار، ما غاديش نضيفو لا ما لا والو، يعني هكا نخلو الدجاج يطيب، يعني غير البصله تطلق داك الماء ديالها وطيب مره تنبداو يعني نحركو في الدجاج، نبداو نحركو فيه شويه. كيف ما قلت لكم البنات راه ما تنزيدوا لا ما لا والو، تنبقاو غير نقلبوا حتى يبان لينا الدجاج راه طاب. من بعد غادي نحيدو. هنا انا صافي طاب لي الدجاج حتى البصيله ديالي يعني طابت، كيف ما تشوفوا راه الدجاج ديالي تفرتت. صافي غادي نحيدو، وغادي نحيد حتى ديك يعني داك شويه ديال المعدنوس اللي كنت لحت، تقريبا واحد يعني ربيطه ديال المعدنوس اللي كنت لحت. غادي حتى هي نحيدها، وغادي نبدا نخلي الدجاج حتى يبرد باش غادي نبدا يعني نفرتت فيه القطع صغيره كما تشوفوا. غادي نردو قطع صغيره بهذه الطريقه، يعني ما تكونش صغيره بزاف، المهم يكون يعني قطع اللي باينه اللي فاش نردو البسطيله نلقاو الدجاج، نلقاو يعني يكون باين. غادي نحاول نحيد هاد يعني الدجاج كله، نحيد منه العظومه ديالو، تيبقى عندي غير الدجاج بوحدو. صافي من بعد ما غادي نكمل الدجاج البنات غتشوفوا شنو غادي ندير ديك البصيله اللي غادي تبقى ليا، يعني هنا تنستمروا حتى تنكملوا. كيف ما قلت لكم البنات واخا تسمعوا يعني 2 دجاجات راه اون فوا تيطيبوا يعني تنقص الدجاج. صافي هنا غادي نزيد كاس تاع السكر ومعلقه ديال القرفه، غادي نزيدوها على ديك البصله اللي كيف ما شفتوا راه باقه، يعني باقي طاقه الماء ديالها. غادي نخلوها حتى تعسل تماما، حتى داك الكاس يعني ديال السكر يعسل هاد البصله عاد باش غادي نبدا نضيف ليها يعني نضيف ليها البيض. وبالنسبه للناس اللي ما تيبغوش البيض راه يمكن لكم تخلوها حتى ما تبقى فيها نقطه تاع الماء. صافي هنا كيف ما شفتوا راه بدات تتعسل ليا البصله، يعني راه يعني القوام ديالها راه ثقيل وخيبان لكم، يعني تعسلات المذاق ديالها زوينه البنات. هنا عندي 7 ديال البيضات، انا ما تنديرش 10. غادي نطربهم وغادي نبدا نضيفهم على البصله، ولكن هاد العمليه يعني تتبغي تكون يعني البوطه مجهده ويدكم تكون خفيفه باش ما يطيبش لكم البيض، يعني تكونوا خفاف التحراك، يعني تحركوا بسرعه البوطه تكون مجهده.
راه ساهله البنات، ماشي شي حاجه اللي صعيبه، غير زعموا خذوها حتى نتوما في لي كومونت ديالكم، علاش لا. تنستمروا بهذه الطريقه حتى تندخلوا الكميه اللي عندنا كامله، وما تحاولوش انكم تساووا عليه. يعني بغيتو كاين اللي ما تيبغيش البنات البيض، تقدروا تستغنوا عليه وتخلوا ديك البصله حتى تنشف تماما، لما تبقى فيها قطره ديال الماء. هنا درت ديك البصيله كبيتها باش تسقطر ليا كيف ما شفتوا. ضروري من هاد المرحله تسقطر لكم. صافي هنا جبت كيلو ديال اللوز، يعني كيلو غادي نغسلو ونسلقو، وغادي نفسخو باش غادي نقليه. الطريقه ديال القليه البنات باش يجيكم زعما زوين ومحمر على خاطرو، غديروه في الزيت بارده وتنقصوا ليه على عافيه مهيله حتى غادي يطيب لكم، تيولي فيه واحد اللوين مذهب، يعني اللوين اللي زويون. ومن بعد غادي تحيدوه. انا غادي تشوفوا اللون اللي غادي يولي ليا فيه، عاد غادي نحيدو باش ما يتحرقش لكم ويعطيكم المروره في البسطيله ديالكم. تنجيب هاد السكر بالنكهه ديال الزهر زوين بزاف بزاف بزاف. هنا درت 2 معالق كبار ديال السكر كلاصي ومعلقه صغيره ديال القرفه، وغادي نطحنها مع اللوز. وغادي ندير الزهر، غادي ندير جوج في اللوز، وغادي ندير البنات جوج في البصله، لانه تعطي واحد النكهه زوينه بزاف بزاف. بالنسبه للوز هكا طحنته البنات بهذه الطريقه. دابا غادي ندوزو باش غادي نمونطوها. جبت كيلو ديال الورقه، واخا يعني شاط ليا منه، وجبت واحد الطاوه اللي دهنتها بالزيت مزيان. انا تنستعمل البنات غير بالزيت. البيض فقط اللي بغيت نلصق يعني شي ديكور تنستعمر تندير ورقه بهذه الطريقه، ما تنستعملش البيض، ورقه على ورقه كيف ما تشوفوا. يعني كلشي موضح في الفيديو. درت 4 ديال الورقات والخامسه للوسط بهذه الطريقه. تنحاولوا نقادوها، ضروري باستعانه بالزيت. وهنا غادي نجيب داك كيلو ديال اللوز، غادي ندير النصف ديالو. هذا كيلو ديال اللوز استعملت البنات في البسطيله، ما غير العقده اللي استعملت في البريوات. غادي نجيب داك الدجاج، غادي نحاول نسرحو بهذه الطريقه باش تجي البنات عامره، ما تجيش البسطيله خاويه. يعني باش ناكلوا اللوز، ناكلوا الدجاج، ناكلوا ماشي ناكلوا البسطيله خاويه. صافي تنجيب واحد المعلقه ديال العسل تنديرها من على الدجاج، يعني غير معلقه اختياريه فقط. صافي تنجيب ديك البصيله من بعد ما نشفات وتعلكات لينا مزيان مزيان، يعني بهذه الطريقه غادي تولي البنات قليله. واخا تسمعوا 3 كيلو تاع البصله راه اون فوا تطيب تتهسر، ما تبقاش يعني ما تيبقاش فيها بزاف. صافي تنحاول نقادها مزيان مزيان، وغادي نجيب الكميه اللي تبقات لينا من اللوز حتى هي غادي نحاول نسرحها على ديك البصيله بهذه الطريقه. انا تندير 2 طبقات ديال اللوز، يعني تبقى تسكن من التحت وتبقى من الفوق باش جينا البسطيله ديالنا عامره باللوز. فاش نعضو يعني اللوز. صافي دابا غادي ندوز ونكملوها في المونتاج باش تشوفوا
كيف ما شفتوا صافي تنجيبو الزيت، يعني ضروري الزيت لان الزيت يعطيها واحد القرمشه زوينه، تخلي البسطيله ديالكم مقرمشه. صافي تنحاول نسد، وحتى هاد الورقه البنات كانت زوينه بزاف بزاف، يعني ما تتقطعش اللهم بارك ما والو. الحمد لله يعني تتعاون حتى في الخدمه، كانت الورقه زوينه تتعاوننا في الخدمه. صافي تنجيب ورقه، يعني ورقه سادسه، وتنديرها فوق البسطيله بهذه الطريقه، وانا تنجمع وتنبقى نقاد، يعني تبقاو تقادو عندكم ميزانكم نتوما تزيدوا في الورقه. من بعد ما كملت هنا غادي نثقبها بواحد الفرشيطه اولا بواحد الكيردون اولا عود اولا اي حاجه تنثقبوا بها البسطيله ديالنا بهذه الطريقه، غير باش ما تنفخش لينا. صافي تنستمروا بهذه الطريقه. يعني انا هنا غادي ندير يعني شي وريضات غادي تشوفوهم معايا. هنا عندي البيض، يعني بيضه مطربه مع شويه من داك الزيت اللي هبط لينا من يعني من البصله. صافي غادي ندهن شويه غير باش يلصقوا لي دوك الوريضات وما يتحلوش ليا في الفران. وغادي نبدا ندير بهذه الطريقه، يعني طريقه اللي سهله وفايته مشاركه معكم. وغادي نبدا ندير وحده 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 حتى غادي نكمل الدوره ديال البسطيله كامله. كيف ما قلت لكم راه غير تتبان البسطيله صغيره، لا البسطيله تبارك الله كبيره، ولكن الكاميرا صراحه ما تعطيش حقها تبان صغيره. صافي غادي ندور الدوره كامله ونتلاقى معكم. هانتوما كيف ما تشوفون بعد ما كملت ليها الدوره كامله درت ليها 5 ديال الوريضات وخليت الوسط خاوي. هنا من بعد البنات طيبتها، هنا بدات تطيب شاركتها معكم وهي في الفران. كما تشوفوا راه تجي مذهبه وزوينه البنات، تنتمنى تجربوها. هنا كنت زربانه لان مولات لاكوموند جات ليها. صافي دهنتها بشويه ديال العسل كيف ما تشوفوا. درت ليها بريوات بهذه الطريقه بالعقده ديال اللوز، زينتها باللوز افيلي وبالورد. وتنتمنى تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا ولو شويه من هذا الفيديو. الى فيديو قادم ان شاء الله.